تخيل كده تعيش 68 سنة وانت عندك زغطة. اهو ده اللي حصل بالظبط مع تشارلز اوزبورن. تشارلز بدأ الزغطة في 1922 ومن ساعتها وهو مفيش يوم عدى عليه الا وهو عنده زغطة 68 سنة. الزغطة هي تقلصات لا إرادية في الحجاب الحاجز، بتزق الهواء فجأة لفوق فيعمل لك الصوت اللي بتسمعه ده. تخيل تعيش كل يوم وانت مش قادر تركز في أي حاجة أو حتى تنام كويس. طبعا تشارلز حالة نادرة فما تقلقش، لكن تعمل ايه لو انت جاتلك زغطة؟ ممكن تشرب مية أو تكتم نفسك أو تحط شوية سكر تحت لسانك أو تجيب كيسة وتنفخ فيها. ده غير بعض الأدوية اللي ممكن ناخدها. لكن لو استمرت أكتر من يومين فاعمل حسابك إنك لازم تشوف طبيب فورا، لأن الموضوع ممكن يكون أكبر من شوية تقلصات. ولو حابب تشوفنا تاني فما تنساش الفولو. سلام.